عليكم خياتي، كي راكم؟ ça va؟ بخير؟ صحة؟ لاباس؟ bien؟ راكم في قناة تاعي دالي ma cuisine. انا اليوم جبت لكم الوصفة تاع les gâteaux sablés تاع العقيقه. وحده اللي وصاتني، تسمح لي برك ما طولت عليها، الله غالب الظروف شدوني. بسم الله نبداو بالمقادير. راهم لي خياتي هنايا. انا عندي 250 غرام تاع مارغرين تكون رطبه هكا، نحيناها من قبل الفريجيدير. نص كاس تاع الزيت، نص كاس وكاس تاع سكر glacé، رشه ملح، وهنا حبه بيض كامله، وهنا وحده فيها غير الصفر اللي نسحقو، ما نسحقوش le blanc deuxième. ما نحبو نسحقو حبه بيض كاملة وحده غير صفر. وهنا عندي مغرفه تاع قهوة تاع la vanille، وهنا عندي مغرفه تاع الماكلة تاع حليب تاع البودره، رشه ملح، نص paquet تاع la levure chimique، هاي لك غير نص، ما نسحقوهاش تطلع بزاف. وهنا درت 500 غرام. دوك نشوفوا شحال دات لي، نولي لعندكم ان شاء الله نشوفوا كيفاش شحال دات لي المقادير تاع الفرينة. هكا خياتي، بسم الله نبداو. دوكا هنايا مارغرين هادي نديرو 250 غرام، voilà. نزيد هذاك السكر glacé ونزيد هذيك رشه ملح. هاي كل حاجة اللي نخدمو بها نديروها de côté باش ما تتلفلناش. وهنا عندي la vanille، وهنا عندي مغرفه تاع بودره الحليب، وهنايا عندي الزيت، هذاك نص كاس تاع الزيت. نخلطو كلشي على ضربه سهلة. وهنايا عندي حبه بيض كاملة وحده غير صفر، نحيو البيض تاع البيض هذيك ونخبيوها في فريجيدير، كي نسحقها نحيها، ما نرميوش خياتي. هذيك نغلق عليها ونديرها في فريجيدير هكا. دوكا نخلط كاع هادو باش نزيد بعد la levure chimique، هذا نص paquet، والفرينه، ونشوف شحال دات لي، est-ce que 500 غرام ولا هكا خياتي. هكا دوك نخلط قبل هادو كاع. بسم الله. تجي سهلة كي تكون نحيناها في فريجيدير من قبل، تجينا رطبه سهلة في الخدمة. هاد الكاطو تاع العقيقة نقدروا نسربيوهم شابين présentables. هكا دوك نزيد الفرينة. بسم الله، نديروها بشوية ونخلطو هاك تقدر تدينا 500 غرام، تقدر تدينا ناقص شوية، تقدر تدينا شوية زيادة. نزيد هذاك نص paquet تاع la levure chimique، شحال راكم تشوفوا سهلة الخلطة، ماشي حاجة واعرة. نزيد لها تانيت، هاي ليك خياتي. بعد ما طمت لي شحال درت لي la farine، زدت عليها 200 غرام، صافي درنا 500 وزدت 200، صافي 700 غرام دات لي. هاي ليك من هاد النوع، هاي ليك هاي ليك multi-usage. هكا اللي حبت تستعمل فرينه واحدة اخرى، المهم تولي كي la pâte تاعنا كيما les sablés. هذا ما كان خياتي، انا وريت لكم كاع كيفاش خدمتها. دوك ندوزو لمرحلة واحدة اخرى نحلوها ان شاء الله. نقي هاد le plan de travail تاعي نولي عندكم. Voilà هايليك بعد ما ارتاحت شوية. Voilà هكا حطوها كان sachet باش تجيكم ساهل، باش كي نحلوها ما تتلاصقش. انا عندي l'emporte-pièce هذا carré، ماشي لازم لي مشرشف. حبيتو ديروه ovale ولا مدور، واش حبيتو خياتي. انا حبيت هكا، لازم برك ما يكونش عنده شرشيف، لازم يكون lisse. نحلوها كيما نحلو les sablés على وحده، parce que حنلصقوهم من بعد. هكا كيكون بال sachet باش ما ندردروش بزاف الفرينة. ما تنساوش تاني عندها شوية la levure chimique. هاوليك السمك تاعها. هاوليك خياتي دوك نديروهم في ال four. راني فرشت لهم papier cuisson هكا، دوك نديروهم في ال four نخليهم. درت ال four تاعي 160 degrés. Voilà يجيو غير صفور هكا شوية من التحت، ماشي بزاف بزاف، يطيبوا بصح يعطيو شوية la couleur مصفوريه. ومن بعد نطفي لهم بلا ما نشعلهم من الفوق خياتي هكا. نوليو ان شاء الله. انا وليت عندكم من هنا. دوكا نديرو une crème au beurre باش نديروها entre دوك les sablés. بسم الله. هنا عندي مارغرين تكون en pommade، عندي زوج مغارف هكا عمري تاع المارغرين هكا، عندك زوج. الحمد لله. دوكا نخلطو قبل هذا ونزيدو له من بعد كاس تاع السكر glacé هكا خياتي. بسم الله. Voilà نسيت ما قلت لكمش la vanille، مغرفه تاع لاتاي تاع la vanille. Toujours نغلقوها قلت لكم خياتي باش ما تروحلهاش الريحة. هايليك دوك نزيد لها هذاك الكاس تاع السكر glacé ماشي معمر. دوك نخلط ونولي لعندكم. Voilà انا خلطناه، لازم تشوفوه سما la couleur تاعو تبدلت، يولي clair راح الابيض. ها ماشي كيما من قبيلة كي بديناه. ها شوفوا كي تشوفوا هنا هذا مارغرين وتشوفوا هنا ماشي كيف كيف اللون، راكم تشوفوا خياتي. هايليك هكا باش باين هذاك السكر ومارغرين خلطت ولات crémeux. هايليك راكم تشوفوا ها شغل une mousse سهلة ماشي حاجة لي واعرة. هايليك voilà دوك نولي لعندكم. هام ليك خياتي بعد ما طابوا لي خرجوا لي 30 حبه هكا على زوج. هاوليك الطياب تاعهم يكون غير مليح ماشي حمر بزاف. كي تشوفوا les sablés تاعكم ولا هادو اللي درتهم، كي تشوفوا طلعت هاد la couleur منا شوية صفرا c'est خلاص c'est bon. وشدوا لي نص ساعة في الطياب. هاي لك la crème au beurre تاعنا. بسم الله نديرو هكا، ها نلحقو كاع les côtés. شغل كي ديري une tarte. Tartiner الخبز تاعك ولا هكا كاع les côtés، ما تعمريش بزاف. ها هكا نزيد نحط خدها فوقها، هاي نزيد la deuxième. ها نمشي كاع هكا، ماشي غير في الوسط. ها voilà هكا كي نكمل كاع، من بعد نولي ان شاء الله مازال la troisième méthode. هاي لي خياتي ذوبت هذيك الشيكولا هذه Cacao، هذه درت 3 مراسل وخليت هذا. الا شفت ما كفاتليش نزيد ندوبها. هاوليك واش بقات لي في la crème au beurre، ماشي حاجة. وهنا واش شريت هاوليك بونات. هاد البواطه هكا دير 20,000، هي فيها 20 حبه، صافي الفرنك الحبة. هاوليك باش نديرو هاد décoration من فوق. دوك بسم الله نبداو. هايليك دوبتها au bain-marie، بالك وتخلطوا لها الماء وحدها. دوك كيفاش ندير هكذا، ها ندير هكا بسم الله، ونبدا ندير الشيكولا من الفوق. هايليك voilà voilà. وخليت هذاك papier cuisson من التحت باش كيقطر لي ما يقطرليش فوق السنيوه، باش ما نزيدش شغل العمري. هايليك هكا نزيد الاخرى ثانيت. هايليك هكا حاجة سهلة ماشي واعرة. ها كي تحبوا ديروهم au chocolat هكا toujours la même chose. ها باش يروحوا كاع في les côtés هكا. نخبطو هكا شوية بالعقل باش يقطر كاع هذاك الشيكولا، ما تروحلناش بزاف هنايا. هايليك هكا كنت تشوفوا حاجة سهلة شي واعرة. voilà دوك كي نكمل كاع هكا نولي ان شاء الله نزيدو نديكوريو بهذا الشيء. هاي ليك خياتي اللي درتهم بالبوبون، وهادو درت شوية سكر glacé والمزهر. هذيك اللي ما عندهاش ما حبتش تشري البوبون ولا تقدر دير هكا. هايليك كل واحد كيش يقدر يدير. ها نديرو ثقبه صغيرة في هاد la pochette. هايليك نحلو غير سكر glacé مع شوية مزهر. هايليك دقيقة هنايا voilà. هايليك حاجة سهلة ما تكلفش. هاكا تشوفوا خياتي ماشي حاجة واعرة، كل واحد يدير مقدورو. voilà كي نشوفوا هكا كاين عفسه جيناتها نسيو نعبزو. voilà هاني راكم تشوفوا معايا خياتي. دوك نخليه نزيد له شوية les perles، قيقشات صغار argentées صغار، اللي يحب يدير كبار كل واحد واش يحب. انا نوري لكم à ma façon، نتوما حبيتو تبدلوا كل واحد وال goût تاعو كيفاش يحب يدير. راكم تشوفوا شابين خياتي، هاهم لك تاع les bonbons وهام لك هادو تاني. Voilà très bien. هكا رانا كملنا، ونزيدو شوية les perles هم ليك جبتهم صغار عقيقشات. حاجة سهلة ما تكلفش. غير هكا شوية برك باش يعطي la brillance. Argenté مع ال blanc مع ال bleu. لازم ما تخلوش برك ينشف هذاك السكر glacé خياتي، هذا اللي زدناه من الفوق. لازم ديروا 3 4 ودردروا لهم هذا من الفوق. هاي ديك خياتي هكا كي نكمل كاع ينشفوا نزيد لهم هذاك اللماع غذائي هادو من الفوق. هادو ما نزيد لهمش، دوك نشوف est-ce que نزيد لهم ولا هذا. هذا لماع غذائي هاوليك argent هاوليك. كي نكمل كاع ينشفوا مليح، normalement مازال شوية ينشفوا ندير لهم بالفوق، ولا هادو نشوف لا ندير لهم ولا c'est pas la peine. نولي لعندكم ان شاء الله خير. Voilà رانا نديرو في هذاك اللماع غذائي. Normalement les caissettes شوية كبار على هادو، بصح واش عليه انا وريت لكم. المهم الكاطو هو الصح. وشنو نتوما ديروا les caissettes شوية طوال عليه هكا، شو راهم صغار جيتهم الصباح ما نعم بالي يكفيو. Voilà هاهم لي خياتي الكاطو اللي درتهم العقيقة المزيود واللي حيديرهم بصحة ولهنا ان شاء الله، ربي يدوم الفروح ان شاء الله والعقوبة زواجو. هاي ليك دوك نسيلكم وحده، شوفوا كيفاش عامل داخل. بسم الله. مبسين ومرملين مع هذيك la crème au beurre اللي راهي في الوسط. هاي لها ها راكم تشوفوا خياتي هايلين بصحة ولهنا اللي حيدير العقيقة، وان شاء الله العقوبة زواجو بصحتكم. هاي ليك الكاطو اللي درت لكم، ان شاء الله تعجبكم. بصحة والراحة.